أهلا وسهلا ومرحبا بكم كامل اللي دخلتوا لهذه القناة، ونقول لكم مرحبا بكم. قناتكم وربي يسعدكم ويهنيكم إن شاء الله. ونقول لكم صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. ونتمنى فيديو اليوم يلقاكم في تمام الصحة والعافية إن شاء الله. اليوم حنشارك معكم هذه الوصفة تاع الروطي اللي من أروع الوصفات وبمقادير بسيطة، والطياب تاعو ما يجيش خلاص في الفرن، يجي في مرميطة ولا كوكوطة. وبلا ما نطول عليكم ونخليكم مع الفيديو وفرجة ممتعة. عندنا لهنا مرميطة ما لازم تكون ما تلصقش حبوباتي ولا كوكوطة، تكون ما تلصقش فاني نديرو فيها غير شوية تاع الزيت. ونجيبو الدجاج تاعنا اللي كنا غسلناه ونقيناه مليح، نحطوه فيه الزيت كيما راكم تشوفوا. هاو الدجاج تاعنا بعد ما نقيناه مليح نحطوه ونديوه على الفرن، نشعلولو على نار قويه حتى يتحمر الدجاج تاعنا. وتشوفوه معايا كيف رايحين نحمروه غير في المرميطه. والكميه تاع الدجاج تبقى على حساب افراد العائله. ودركا نديو المرميطه تاعنا على الفرن ونكملوا بقيه المراحل. عندنا لهنا هالسنينات تاع ثوم 4 سنينات كبار. ديروا لهم كيما راني ندير لهم، تكاو برك عليهم بالموس ونقطعوهم طراف صغار. تلقاوه اصلا كي تتكاو عليه مليح تلقاوه غير تقطع معاكم. صدقوني بهالطريقه هالثوم راح يعطيكم ذوق ولا اروع للروتي تاعكم. ما تديروش فيه سكرفاج، قطعوه كيما درت انايا بعد كيما راكم تشوفوا في الصورة. ديروا من 4 سنينات حتى ل5. وهذا الروتي رايح يجي بهالمقادير فرات، صدقوني مقادير قليلة بصح يجي الذوق تاعو ولا اروع. كي تجربوه رايحين تكتشفوا الذوق اللي راني نحكي لكم عليه. وبعد ما نكمل الفوم تاعي طول نروحوا نشوفوا الدجاج تاعنا بعد ما خليناه على النار يتحمر. ما ننساو كي نكونوا نديروا في فوم ما نساوش الدجاج تاعنا او محطوط على نار قويه يا البنات باه يتحمر معانا. صدقوني وصفه بنينه ومن اروع الوصفات ومعتمدتها من زمان. هذه الوصفه تاع اختي ربي يحفظها. هذه الوصفة مضمونة ومجربة وشحال من عام وحنا معتمدين هالوصفة في الدار. صدقوني بنتها ولا أروع. والوصفات اللي راني نبارطاجي فيها معاكم صدقوني راهي مجربة 100,000 مرة. ونتمنى يعجبكم المحتوى والوصفات اللي راني نمد لكم فيها. وصفات خفيفة واقتصادية وبمقادير بسيطة وإن شاء الله موجودة في كل بيت. وها هو الدجاج تاعنا بعد ما تحمر في المرميطة تاعنا نقلبوه على الوجه الآخر. شوفوا هذاك الإحمرار تاع الدجاج تاعنا. صدقوني وصفة من أروع الوصفات. ونكبو ونحطوا عليها هذاك الثوم اللي كنا قطعناه مع بعضنا، ونزيدوا لها لي زيبيس. نزيدوا لها شويه نتاع كمون. وهذا الروتي تاع البطاطا صدقوني رايح يكون غير بالكمون، يعني ديروا كميه شويه لاباس بها تاع الكمون. وزيدوا الملح عينكم ميزانكم. وانا حنزيد كاختياري فقط فلفل الكحل كاختياري، تقدروا تستغناو عليه. ومن بعد نحطوها المقادير على نار قليله خلاص حتى نشوفوا هذاك الثوم تاعنا خذا اللون البني. ونوليو نكملوا بقيه المراحل. هاو الثوم تاعنا بعد ما ولا بني نديروا نزيدوا لهنا كاس ونص ماء حتى ل2 كيسان. ونخليو الدجاج تاعنا يطيب على نار قليله خلاص. اللي عندها كوكوطه تقفل عليه الكوكوطه ربع ساعه هو طابلها. كيما راكم تشوفونا في المرميطه خليته شويه طول
وهاد الوصفة ما تحتاجش ما بزاف، خاطر ماكش درنا فيها مقادير بسيطة خلاص. ولا هنا نقفلو على المرميطة ولا الكوكوطة حتى يطيب الدجاج تاعنا ونوليولو بإذن الله. ولا هنا هاي البطاطا تاعنا بعد ما قشرتها ونقيتها مليح، نقطعوها إلى مكعبات صغيرة كيما شفتوها في لافوطو. وهذا الروطي صدقوني ما يحتاجش هذيك لاصوص لي تجي بزاف، ولا خطرة ماكش البطاطا تاعنا حين نقليوها غير نلوحوها تتجمر في 5 دقايق في هذيك لاصوص ونحيوها. ولا هنا نقطعوا البطاطا تاعنا كيما راكم تشوفوا الى مكعبات صغيرة. واللي راهي تشوف لأول مرة القناة نقولها إذا عجبك المحتوى تاعي لفي على زر الاشتراك وفعلي الجرس هكا باه يوصلك جديد القناة إن شاء الله. وما تنسونيش حبوباتي بجام للفيديو. وهذا الروتي عنده ذوق خيالي، ذوق ولا أروع. كي تجربوا الوصفة رايحين تعتمدوها ورايحين ديروها توجور. كي تحصلي واش طيبي للعائلة تاعك ما عليك غير بهالوصفة الخفيفة وظريفة واللي توجد في 5 دقايق. ولا هنا نكمل نقطع البطاطا تاعي كامل ونديها نقليها ونكملوا بقية المراحل بعد ما نقلي البطاطا إن شاء الله. ولا هنا هاي البطاطا تاعي بعد ما قليتها نروحو نزيدو نجيبو هذيك المرميطات تاعنا نحيو منها هذاك الدجاج اللي طاب كيما راكم تشوفوا. نحيو الدجاج تاعنا نحطوه في الصحن، وهذيك البطاطا نفرغوها في هذيك لاصوص الباهية اللي راه الذوق تاعها ولا اروع، غير بالثوم والكمون وملح. وانتي درتي وجبة عشاء ولا غداء من اروع ما يكون ذوقا وشكلا. ومن بعد نديو هذا المرميطة تاعنا على الفرن وغير تتجمر لنا البطاطا وتشوفوها معايا في صحن تقديم ان شاء الله. هاي وصفتنا لنهار اليوم، ونتمنى الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم ويكون خفيف، كان خفيف وظريف على قلوبكم ومما انا كنت خفيفة وظريفة على قلوبكم. واذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم بارطاجيوها مع الاهل والاحباب هكا باه تعم الفائدة على الجميع. وما تنسوني الجام للفيديو يا البنات. وما بقى لي بركا غير نقولكم اتهلاو في رواحتكم وفي فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.